السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا واحد الفيديو جديد اللي هو غنهضروا على هاد السيارة هادي. ماشي غنهضروا عليها فقط، ولكن هاد السيارة هادي خديناها البارح من المزاد ديال ايطاليا. هاد السيارة شوفوا معنا شنو باقي، شنو خصها ما يتصاوب فيها. وكما كنهضروا دائما دائما دائما، راه كيعجبونا هاد السيارات هادو. هاد السيارة كانت واحد شركة sécurité اللي هي كيلوحوهم في المزاد باش كيتباعوا هنا في ايطاليا. هاد السيارة هادي الموديل ديالها شهر 8 2023. هي هذه السيارة اللي هي شركة وحده، يعني première main. السيارة خصها الضريبة في ال pare-chocs، كما كتشوفوا خص ال pare-chocs، وهنا ما كيتصلحش داكشي. هنا كنبدلوا ال pare-chocs وكنحاول كنقلب عليه bonne occasion. كنحاول نقلب عليه ما امكن يكون بيض باش بلا ما نصبغ، نحيد غير البلاستيكات ونصبغ وصافي. السيارة هي هذه كما كتشوفوا، الصراحة نقية، عجباتني. بقينا صراحة كانت الموافقة ديال المزاد على شي 5000 وشي 500، ولكن بقينا كنزيدوا انا واحد ثلاثة بينا حتى في الاخير خديتها لهم. غتشوفوا معنا الثمن كما كتشوفوا، المعلومات اللي هما السيارة ضربه 101000. ها هي كما الطوموبيل كما كتشوفوها، ها هي الضريبة كيخصمها لك بجميع جميع جميع النواحي. واحد النخيزه ديالها صغيرة هنايا حتى هي، واحد الضريبة صغيرة، واحد جوج ضريبات صغيرين في السطح، اي واحد النبقات وصافي كنقولوا لهم صغيرين هذوك كاع ما كيبانوا. اما هادشي هذا كاع ما كدوي عليه صراحه، هادشي عادي عادي جدا صراحه، ما ماشي شي صغير وصافي ماشي. ها هي السيارة باقا نقية الصراحه. السيارة عندها عامين وعامين ونص، عامين ونص عندها. السيارة زوينه، فيها ال LED، فيها كيعجبوني هاد السيارات هادو حيت كيتباعوا داغيه الصراحة وما هازينش راس المال بزاف. هذا الضوء اللي فيها، هذا الضوء ال service هذا، كنجيبوها كنطفيوها. kilométrage هو هذا ضربه 101000. طوم démarrée، ماشي على حتى شي ضوء، كاين حتى شي مشكل الحمد لله. السيارة هذه essence بعدك باش تعرفوا، ال matricule محيده حيت مع الضربة تحيدت ال matricule. هاد الطوموبيل هذه essence، moteur 1 litre، يعني 1 لتر ما كياكل والو، شي كدا 60 الخيل، وقيلا 67 الخيل. هذه رويده ال secours ديالها، فيها ال jantes aluminium، jantes ديال 15 صغيورين. المهم هادشي اللي كاين، بارطاجيو معكم هذه المعلومة وغتشوفوا ان شاء الله الثمن هو دابا. الثمن هو هذا، الثمن الاخري ديالها اللي بقى هو هذا. بارطاجيو الثمن، علاش لا. الثمن هو هذا 7375، نقول 7400 اورو. ها هو بال IVA ديالو، بال TVA ديالو، بكلشي. قلت لك هاد السيارة هادي، قلت لكم هاد السيارة هادي عجباني بزاف وصراحة ما هزاش راس المال بزاف، وتبارك الله فيها النصيب ديالها. نتمنوا من الله نبيعوها بثمن مزيان. ولكن هنا في ايطاليا غالبا، يعني ملي كنقلبوا في recherche، ارخص وحده في ايطاليا كنهضروا على نفس الموديل 2000 و 2023، يعني السيارة كتباع اقل ثمن هو 10 ونص، هذاك هو الثمن ديالها. وحنا تقام علينا الطوموبيل، يعني غنجيبوا لها pare-chocs ونركبوها لها وغنديروا لها شي غتقام علينا الطوموبيل بواحد 8000 الاورو. يعني عندنا حنا دائما كنبيعوا ناقص ثمن صراحة باش كنبيعوا دغيا، يعني السيارة ما كتبقاش عندنا حتى 3 ايام ولا 4 ايام ما كتبقاش عندنا، حيت كنبيعوا ناقص ثمن الصراحه. بارطاجينا معكم هذه التجربة ديالنا باش نوريكم شحال حنا خدينا، وان شاء الله غادي تبقاو معنا باش غادي نديرو لكم واحد الفيديو، غنمشيو موراها المزاد وغندخلوها نستيكيوها وغتخرج وغتشوفوا كي دايرة السياره. بارطاجينا معكم هذه التجربة هذه اللي هي صغيره، وهادو اللي بغى كنشجعوا الناس اللي بغى يدير التجارة في السيارات. اللي عنده شي سؤال طبعا حنا في الخدمه، اللي عنده شي استشاره سواء قانونية او لا تقنية حنا في الخدمه، سواء في اوروبا ولا في المغرب. اي حاجة حنا موجودين، نخليوها هنا في ال commentaire. وصلنا لنهاية الحلقه. كنتم مع مزادة ايطاليا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.